السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا هناك تساؤل مهم يطرح من طرف فائزون وفائزات، ونؤكد على الفائزون بالديفي 24، عن هل هناك من أمل للحصول على الموعد والمقابلة بحكم أنه أرقامنا لم تصدر في النشرة الأخيرة. سنجيب بالواضح وبصريح العبارة على كل من هم يعنيهم الأمر الذين هم طارحو لهذا السؤال، وكذلك نزيد عليهم الفائزين الذين صدرت أرقامهم سابقا عبر النشرات السابقة ولم يتوصلوا بالموعد والمقابلة لحد الآن. أولا نجيب على الذين أرقامهم لم تصدر في النشرة الأخيرة. هل سوف يتوصلوا بالموعد والمقابلة؟ نؤكد هنا بكل مصداقية وبكل شفافية للتأكيد، ليس هناك من أمل لكي تتحصلوا على الموعد والمقابلة، لأنه النشرة الأخيرة هي الفاصلة والحاسمة. بالطبع كل من لم تصدر أرقامهم في هذه النشرة فخلاص ليس هناك من أمل للحصول على الموعد والمقابلة. ونؤكد هنا بالنسبة للذين صدرت أرقامهم في النشرة الأخيرة هم فقط من لديهم الأمل في الحصول على الموعد والمقابلة. ونؤكد هنا على الوقت المتبقي من الآن إلى أن نصل إلى نهاية إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات في شهر سبتمبر المقبل. إذن هذه النشرة الأخيرة لا تخدم الذين هم لم تصدر أرقامهم وانتهى أمرهم وإجراءاتهم عند هذه النشرة الأخيرة، ولا يمكن لهم الحصول على الموعد والمقابلة مستقبلا، لأنه قانون الهجرة الأمريكي هو واضح، وبالطبع قانون يظل صارم وهو الذي يتحكم في الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية. وهنا نؤكد بأن إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات تبتدئ بتاريخ وتنتهي بتاريخ من إلى، ونؤكد على بداية المواعيد والمقابلات في شهر أكتوبر من السنة الماضية أي شهر 10 2023، وتنتهي في شهر سبتمبر أي شهر 9 المقبل من سنة 2024. إذن ليس هناك من أمل. انتهت إجراءات كل من هو فائز وفائزة بالديفي 24، ونؤكد عند النشرة الأخيرة لأنه لم تصدر أرقام الفائزين أو الفائزات الذين كان لديهم ترقب على مستقبل التوصل برسالة الموعد والمقابلة. وبالطبع هنا ننصح بعدم فقدان الأمل، خيرها في غيرها، وليس هناك من نشرة أخرى مستقبلا، فقط النشرة الأخيرة التي قمت بتنزيل برنامج عنها أمس هي الفاصلة والأخيرة والحاسمة، والتي ستظل المواعيد بعدها مسترسلة لمن يعنيهم الأمر من فائزين. ونؤكد الذين صدرت أرقامهم فقط، وإن شاء الله ممكن لهؤلاء أنه يلبى لهم الطلب إلى أن يصلوا إلى تاريخ نهاية إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات في شهر 9 المقبل من سنة 2024، أي السنة يعني الجارية والحالية. ولا يمكن أن يتجاوز قانون إجراءات استقبال الفائزين لدى السفارات الأمريكية، لأنه آخر تأشيرة سوف تمنح مع نهاية شهر سبتمبر يعني المقبل، أي 30 من شهر 9 المقبل ستمنح آخر تأشيرة
للفائز أو الفائزة الذين يعنيهم الأمر، والذين بالطبع كما وضحنا صدرت أرقامهم يعني في النشرة الأخيرة. ونتمنى أن يلبى الطلب لكل من هو لديه ترقب للحصول على الموعد في الأسابيع المقبلة، وأتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وأؤكد على كل من لم يصل إلى المرحلة الأخيرة فننصح لكي لا تلوموا أنفسكم، والأمل موجود معاش معكم في مسار حياتكم. ممكن أن تقوموا بالتقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2026 في شهر 10 المقبل، أي في أكتوبر من سنة 2024. ونفرض أنكم قدمتم على DV26، وفي حالة الفوز فأنتم محسوبون على القرعة الأمريكية لسنة 2026. أما بالنسبة للفائزين بالديفي 25 فإجراءاتهم سوف تبدأ إن شاء الله في شهر أكتوبر المقبل من سنة 2024. لهذا نتمنى لكل من هو لم يحصل على الموعد والمقابلة حظا موفقا في فرصة قادمة ومناسبة قادمة بإذن الله. وبالطبع الحياة لا تتوقف هنا. اشتغلوا على أنفسكم وحياتكم، وادعوا الله لكي تقدموا على القرعة الأمريكية من جديد بدون إحباط. وممكن أنه مستقبلا عند فوزكم بالديفي 26 التي سوف ممكن تقدموا عليها يعني مستقبلا في شهر أكتوبر المقبل من سنة 2024 قد تصلوا إلى المراحل الأخيرة، ونتمنى لكم هذا. وأنا أقدر الظروف التي مررتم بها جميعكم من التقديم إلى انتظار الموعد بترقب. لم يحالفكم الحظ رغم الفوز، فهذا هو قانون الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية. ويجب تقبل الأمر كيفما هو، والحياة تستمر والقطار يسير. ورغم عدم أنكم لم تتمموا تحقيق المبتغى والمراد، أي تحقيق الحلم الأمريكي، فهذا ليس هو نهاية العالم، والحياة أمامكم للتقديم على القرعة الأمريكية من جديد بدون أنكم تحبطوا أنفسكم وتقفوا هنا بدون حركة. عليكم بالأسباب المستقبلية للتقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2026، وإن شاء الله موفقين بإذن الله. إذا هنا نؤكد على كل من لم تصدر أرقامهم في النشرة الأخيرة، بالطبع ليس هناك من فرصة للتحصل على موعد ومقابلة بالسفارة الأمريكية. إجراءاتكم انتهت عند النشرة الأخيرة، وتقبلوا الأمر كيفما هو. ونتمنى لكم إن شاء الله حظا موفقا في المستقبل القريب. وهذه هي الحياة، لازم تقبل كل ما هو فيه فرحة، وتقبل كل ما هو فيه حزن، لأن الحياة تسير هكذا. ولازم أخذ جميع التجارب التي نمر بها بعين الاعتبار. وممكن أننا لا نقف عند العرقلة، أو أننا وقفنا مثلا عند أمر لم يتيسر لنا. لازم أننا نشتغل دوما ودوما على الأسباب، وممكن أنه يحالفكم الحظ في مناسبة قادمة. هذا للتأكيد وكرسالة لتحفيزكم على أن تشتغلوا على مستقبلكم، حياتكم. ادرسوا، اشتغلوا في أعمالكم وإلى غير ذلك من مطالب الحياة. ولكن لا تنسوا إن شاء الله مستقبلا ممكن أن تقدموا على القرعة الأمريكية من جديد في شهر أكتوبر المقبل، وممكن أنه يحالفكم الحظ، هذا للتأكيد. واعلموا بأنه كل شيء بقدر، وكل شيء في كتاب، والله معكم جميعا. وننتقل إلى الذين أرقامهم صدرت في النشرات السابقة ولا زالوا ينتظروا الموعد والمقابلة. ونؤكد عليكم أن تقوموا بإرسال استفسار إلى مركز كسسي بالولايات المتحدة الأمريكية لأجل تسريع الموعد والمقابلة لكم، ولكي تعرفوا مكامن الخطأ في حالة أنه
تأخرت عليكم أو تأخر عليكم الموعد، لأنه الوقت المتبقي هو قليل ويجري بسرعة، ولازم أن تستفيقوا من سباتكم لكي تتحصلوا على الموعد والمقابلة في أقرب وقت ممكن. وبالطبع نؤكد على الذين صدرت أرقامهم في النشرات السابقة ولا زالوا لم يتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة، والوقت المتبقي هو قليل مقارنة بالأشهر السابقة. بضعة أسابيع محسوبة ونصل إلى شهر سبتمبر المقبل، أي شهر 9 2024، الذي تنتهي فيه إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات التي تتعلق بفائزو الدافئ 24. هذا للنصيحة وللإنذار لكي لا تسقطوا في فخ التعطيل والتأخير الذي هو يعنى بالموعد والمقابلة التي تنتظروها بترقب وقد تأخرت عليكم. والأسباب ممكن أنكم تشتغلوا عليها بضوابط، أي الحل هو بيدكم. عليكم إرسال استفسار إلى مركز كساسي بالولايات المتحدة الأمريكية. مفاد الاستفسار هو أن رقمنا صدر منذ مدة ولم نتوصل برسالة الموعد والمقابلة لحد الآن، وبالطبع ممكن حل شفرة التأخير الذي جعلكم بأنكم لازلتم لم تتوصلوا بالموعد والمقابلة من طرف مركز كساسي. واعلموا علم اليقين، عندما سوف يتوصل كساسي باستفساركم ممكن أنه يلبي الطلب، لأنه لا يستثني منكم أحدا، وممكن الإجابة تأتيكم على الفور. ممكن أنه يحدد لكم الموعد والمقابلة قبل التوصل برسالة الموعد والمقابلة عبر الموقع الذي وجدتم فيه نتيجة الفوز سابقا. وقد وضحت هذا عبر القناة عن مكان التوصل رسالة الموعد والمقابلة التي تخصكم. أي كل فائز لازم أنه يقوم بالدخول إلى الموقع الذي وجد فيه سابقا نتيجة الفوز، لأنه ممكن أنكم تجدوا رسالة الموعد والمقابلة مكان نتيجة الفوز السابق الذي تعرفتم عليه سابقا عبر الموقع. سوف تجد بأن نتيجة الفوز اختفت من مكانها وتجد مكانها رسالة الموعد والمقابلة. ونؤكد، رسالة الموعد والمقابلة لا تتوصلوا بها عبر الإيميل الخاص بكم، بل عبر الموقع الذي وجدتم فيه نتيجة الفوز، هذا للتأكيد والتأكيد. وبالطبع هنا ممكن أنكم سوف تتداركوا الوقت المتبقي من إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات لسنة 2024. هذا نؤكد عليه بالنسبة للفائزين الذين صدرت أرقامهم في النشرات السابقة ولا زالوا ينتظروا رسالة الموعد والمقابلة. اشتغلوا على هذه الإجراءات الاستباقية التي وضحتها لكم لكي لا تضيعوا الوقت، لأن الوقت كالسيف إن لم تحدوه حدكم. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، ونتمنى لكل من هم لم يتمموا إجراءات المواعيد والمقابلات التي تخصهم وتحقيق الحلم الأمريكي إن شاء الله مناسبة قادمة ممكن أنه يحالفكم الحظ. وأتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم في البرنامج واضحة. وفي حالة أنه لديكم أيتها استفسار أو تساؤل فممكن أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم في القناة، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.